للتحالف الكردستاني ولدولة القانون والائتلاف الوطني، أو مجموعهم ما يسمى بالتحالف الوطني ولجبهة التوافق. هذا كله يمكن أن يكون أساس في تشكيل من نقطع. هاي الكهرباء العادية، هاي الكهرباء العادية لو مولد؟ ما عندنا مولد، الكهرباء الوطنية. وعممنا نظام القطع. المشكلة عندنا مولدة بس ما صلحوها لسه. الناس من تطلع تقول يا انتم قاعدين بالتبريد ومرتاحين وما عندكم مشكلة ولا تنقطع عليكم الكهرباء. يعني لا والله عم تنقطع اسوة بكل المناطق. الحديث احنا نتحدث ويا يعني اعلى رجل عنده اعلى سلطة بالبلد وتنقطع الكهرباء في بيته. والله عمي انا نام عندها احيانا بالليل لا بنك ولا مبرده لانه مقطوع الكهرباء والمولده عاطلة. امس كان عندي السفير الامريكي الجديد، اجى هو ومساعد وزيره الخارجية الامريكية وجنرال ودينا، اجى باعتبار هو استلم امس. نعم. هو قاعدين هم منقطع الكهرباء، جفري هم قاعدين هم منقطع الكهرباء. والله مو اول مرة. شو نسوي بعد؟ هذا مشكلة الكهرباء مشكلة.